Trading في ال DZ scam ولا كاين منه؟ شوفوا بزاف ناس هاد الايامات حطوا لك دراهم، تليفونات، طوموبيلات، ويقول لك من trading، بعد يجي يقول لك خلصني وارواح لل mentorship تاعي. اليوم راح نجاوبكم على اذا كاين منها ولا لا. مع الاول نقول لكم بلي trading كاين منه والصح يجيب لك دراهم، mais لازم تفهموا باللي ماشي كيما نتوما راكم متوقعين ولا كيما راكم تشوفوا فيها في ال social media. كاين بزاف scammers اللي يقول لك شوف راني شريت هادي ليكس، طوموبيل، iPhone، trading، ارواح عندي خلصني نعلمك ديرهم في شهر. هادو راهم يبيعوا لكم في الاحلام تاع العصر، انا كي نرقد ومن نومهمش هادو. Trading عندك تشري ولا تبيع فيه forex، crypto، stocks، قادر تخسر وانت تتريدي وراح تخسر شهور الاولى، هذه part of the progress. تقول لي علاش اذا كاين اللي يربحوا دراهم من ال trading علاش يديروه mentorship تاعهم وكامل؟ قول لك بلي كاين اللي تلقاه هو يحب يقري فوقها دراهم زياده، تلقاها شهر يدخل دراهم، شهر ما يدخل والو، تسمى هذه extra money. دوك نقول لكم كيفاش تعرفوا scammers هادوك اللي يقول لك 100% تربح دراهم وتترفع، ولا يوري لك غير كي يربح jamais كي يخسر. نرجعوا لل main question، trading scam؟ لا، بصح التوقعات تاعكم هما اللي يسكاميوكم. Trading skills تعلموها بشويه. اذا عجبتكم ال content اكو تعرفوا ريقلونا ب abonner و j'aime.